اذا بسم الله الرحمن الرحيم. الهدف ديالنا هو استشار بروغراماسيون اورينتي اوبجي، وحنا ضمن السلسله ديال البروغراماسيون اورينتي اوبجي بالضبط بالتمارين الكلاسيكيه اللي تيتلاحوا في الامتحان، ومن بينهم هاد الكا ديال تيكون ليست كوم اتريبيو دون كلاس. مثلا موديل، نيميرو دو موديل، نون موديل، اي فورماتور، نيميرو دو فورماتور، نود فورماتور، وليست ديال لي موديل. اذا السؤال الاول كما قلنا تيقول لك كتب لي الموديل، والسؤال الثاني تيقول لك كتب لي الكلاس فورماتور ودير لي واحد ليست ديال لي موديل ديال هاد الفورماتور. بعد ما شلنا سوبريمي غندوزو دابا الموديفي، ولكن قبل من هذا غنشوفوا ميثود الثانيه اللي دازتنا بالزربه ديال سوبريمي، اللي البارامتر دابا هو موديل. تقدر دير البارامتر هو عباره عن نيميرو. اذا اش غنمشي ندير؟ اذا راجع الفيديو السابق الا بغيتي تكون المتابعه شيقه، انك تراجع الفيديوهات السابقه. اذا كما قلنا هنا غنديرو سوبريمي نيميرو 1 باغ اكزومبل، وغنديرو هاد المره ما غنديروش موديل، غنديرو دابا انت، غنسوبريميو بار النيميرو صافي. وكما قلنا هنا النمره اللي غنقلبوا بها ان شاء الله هي ريشيرش، مو هي ام. فوالا ريشيرش الموديل. شوف معايا دابا ريشيرش الموديل، ها هي بيبليك انت. شوف راه دائما انا غير تذكير فقط، دائما انا في لاكلاس فورماتور اللي فيه النيميرو وفيه النو وفيه ليست ديال لي موديل. عندنا ان كونستركتور بار ديفو، ان كونستركتور دينيسياليزاسيون. راه لاحظتوا؟ شوف معايا، ملي تيكون عندك ليست تقدر دير كونستركتور دينيسياليزاسيون فيه نيميرو، فيه نون، فيه ليست موديل. لاحظتي بان عندي واحد الفاريابل ال. فوالا. وعاد وعاد عندي اون فونكسيون سميتها شنو هي؟ سميتها ريشيرش موديل، وعندها البارامتر هو عباره عن نيميرو. كما قلنا درنا اون بوكل. لاحظتي بان بوكلينا على حساب لا ليست كامله، على حساب العناصر ديال لا ليست كامله. وفين ما لقينا هاد النمره تنريتورنيو البوزيسيون، يعني الخانه ديال لا ليست فين كاين النيميرو. اذا سوبريمي بالطريقه الاولى درناها، بقات دابا سوبريمي بالطريقه الثانيه اللي هي ام بحال هذه. اذا نفس الخدمه. اذا هاد المره الا بغيت نطبق هاد السوبريمي الثانيه، شاش درنا؟ هاد المره درنا موديل ام 6 نيميرو دو موديل هادي. غناجوتيو هنا، وهاد المره ما غيكونش عباره عن ام 6، غيكون عباره عن عدد. ولا بغينا العدد هو ام 6 بوان جيت نيميرو دو موديل، لان والفونكسيون هي فونكسيون ا سوبريمي ا. هذه هي ريشيرش ديال سوبريمي بالطريقه الثانيه. اذا يمكنك مراجعه الفيديو السابق وتتمه هذا الفيديو باش نقدر تكون عندك طريقه اخرى لسوبريمي. اذا قبل ما نسوبريميو كما قلنا ندوزو لاجو، يعني قبل ما ناجوتيو نخليو هذيك كما قلنا الفيديو اخر. نشوفوا دابا موديفي. ركز معايا، حنا في لا كلاس فورماتور. هاد كلاس فورماتور عنده نيميرو، عنده نو، عنده ليست ديال لي موديل، عنده دو كونستركتور بار ديفو دينيسياليزاسيون، عنده اون ميثود اجوتي، هي اجوت ديال واحد الموديل. فين غيتزاد في هاد ليست دو موديل. وعندنا واحد الميثود سميتها افيشي تو لي موديل. عندنا واحد الميثود دو ريشيرش في الفيديوهات السابقه سوبريمي. دابا نشوفوا ان شاء الله، نشوفوا ان شاء الله، شوفوا موديفيي. كومون موديفيي. فوالا موديفيي. فوالا. اذا موديفيي، اذا خاصك تقلب على الخانه فين كاين، تقلب على الخانه البوزيسيون وتبدل في هذيك البوزيسيون. اذا اش غنمشيو نديرو؟ غنديرو بيبليك، هيا تكون بيبليك، ما ترجع لنا والو لان غير موديفيكاسيون. غنسميوها موديفيي. فوالا. غتكون عندنا شنو هما لي بارامتر ديالها. اذا اما كيما بحال قبيله، اما غندير موديفي ديال واحد لوبجي موديل كامل، ولا غير الموديفي ديال واحد الموديل اللي عندنا النمره ديالو. اذا غنديرو بار نيميرو مثلا. اذا بار نيميرو، وحتى بار اوبجي ما عندناش مشكل. هاي انت ناخذ النيميرو. فوالا. نفتح اكولاد، نسد اكولاد. اذا بحال سوبريمي خاص نقلب على هذا النيميرو، نقلب على هذا الموديل في لا ليست ديال لي موديل. اذا نقلب عليها هو انت بوزيسيون. فوالا. كونترول سي، نجي هنا كونترول في. فوالا. اجي نقلب على هذا النيميرو. هذا النيميرو هذا هو هذا، ها هو نيم. هناك جوج احتمالات هنا. عفوا. اذا
كما قلنا عندنا جوج احتمالات. اذا هاد ام غنديروها هي ان. فوالا ما بقاش يسطرنا لا والو دابا. فوالا فوالا ريشيرش دو موديل ما يسطرنا على والو. جوج احتمالات. الا كان بوزيسيون ناقص واحد فان هاد الموديل ما كاينش بتاتا. الا كانت البوزيسيون يخالف ناقص واحد يعني كاين. اذا مني كاين غنقولوا هنا بيان نشدو هذا بعدا كاين كما قلنا هنا بيان موديفيي وهنا ما غنديروش روموف ات. اذا خاصنا لي فالور جداد. اذا لاحظتي هنا خاصنا نشدو هاد البوزيسيون ونعطيو القيم جديده. وبالتالي خاصنا لي بارامتر ديال داك الحوايج الجداد اللي غنافيشيو. اذا النمره ديال الموديل اللي غنافيشيو فيرغول ونقدروا نديروا مثلا شي اوبجي موديل موديل جديد يتبدل كامل. خاصك تبدل النمره وتبدل النمره تبدل لو نو. فوالا اذا يعني تقدر تبدلهم بجوج. اذا نقدر نعطي لها فالور جديده ديال النيميرو مثلا انت مثلا نوفيل فالور هي ا فيرغول سترينغ نوفيل فالور هي بي. هذوما القيم الجديده ديال ا و بي. بغيتي دير غير موديول ام ما عندكش مشكل صافي. اذا ها هي النيميرو باش نشارشيو وهادو هما القيم شنو جداد. اذا لا ها هي ليست دو موديل دو بوزيسيون هي الخانه فين لقينا هاد النيميرو. اذا غنبدلوا ليها النمره ها هي بوان. اذا غنبدلوا ماشي بغينا غنبدلوا الا خاصنا ست. اذا هنا عندك غير لقيت لاحظتي غنرجعوا لعند الموديولات عند كلاس موديول. فوالا ونمشيو نصايبوا الست ولا نصايبوا لي بروبريتي. اذا غنشد هادو هما كونترول سي. دابا هادو هما اللي قالت لي كتخدمتهم. دابا غنديروا لي ست. فوالا اذا لاحظتي بان الست كلهم فويد. دابا حنا قلنا باش نكونوا اون باراليل مع الجافا درنا الجيتو ست. نورمالمون مايكروسوفت يستعملوا لي بروبريتيهم احسن صافي. اذا هنا غنسد هنا ست نجي هنا ست. وهنا كما قلنا شنو لي بارامتر. واحد غيكون انت والاخر غيكون شين دو كاركتير بي. فوالا اذا هذا غيكون ايكالا ا وهذا غيكون ايكالا بي. وهنا غنحيدو هاد الروتور مادام هي فويد. اذا هادو هما لي ميثود ست. اذا غنرجعوا اخويا عند كلاس. اش فين خدامين حنا عند كلاس فورماتور. ها حنا لقينا دابا شوف تنقلبوا على واحد الموديل بالنمره ومني لقيناه غنبدلوا ليه النمره ديالو او نبدلوا ليه النمره ديالو شنو بي. اذا ها البوزيسيون دابا غيعطينا ست بوان ست. ها هي نيميرو اشنو لا فالور الجديده هي ا. فوالا والاخرى ها هي هي لا فالور الجديده هي كونترول سي. زيد اخويا انا كونترول في ودا هنا ست شنو برافو ست نو. هنا غتكون بي. مزيان. اذا دابا حنا الحمد لله بدلنا موديفيي درنا ريشيرش بار نيميرو وبدنا النماري جداد. نمشيو دابا نابليكيو هاد القضيه في لاكلاس شنو بروغرام. فوالا اذا تيبان لي نحيد سوبريمي انا سوبريمي نحيدها. فوالا باش يبقاو عندي. فوالا الموديول 7 هو اللي غنبدلو. تخيل دابا اش غنقول ليه عطيني النمره ديال الموديل اللي باغي دير ليه تموديفيه. فوالا ها هي. اذا غنقول ليه عطينا النمره كوفو لي موديفي وعطينا النماري شنو جداد. فوالا اذا كونترول سي غنجي اذا غندير هنا سمح لا ندير هكا. شوف كونترول في. فوالا غنقول ليه يعطينا لاحظتي النمره ديال الموديل كوفو فولي. هاد المره ماشي شيرشي شنو موديفي. ها هي موديفي. تفهمنا. ها النمره هي هادي. اش غنقول ليه عطينا النماري جداد. عطينا النمره جديده وعطينا لو نو جديد. اذا شحال هادي غندير ليها شوف هنا
غنشد لي فاريابل بعدا كاين انت غنسميه نيو، ها هي مثلا فاليو هي، و string قول لي غنسميه نيو مثلا نيم، هنا ماشي فاليو نيو نيم فوالا، والاخرى هي نيو نيم. صافي مزيان دابا هما القيم جداد، وهادو تما خاص نطلبهم لا لاحظت ياك. اذا شحال غيكون عندي هنا، شحال هادي حتى هي، ها هي كونترول سي، زيد كونترول في، كونترول في، وحده النمره وحده اش قلنا نيو نيم، ها هي نيو نيم، متفق معايا؟ الاخرى نيو نيم ديال الموديل، فوالا. وهذه ما غنديرلاش انت، علاش؟ حيت عباره عن شان دو كاركتر. وهنا غنقول ليه اونتري لو نيميرو، لو نوفو نيميرو، ها كاين ولا اونتري لو نوفو ولا شي لو نوفو، وهنا اونتري السميحه الفرنسويه الا كان شي خطا. صافي مزيان. يلا اجي نطبق دابا، اجي نطبق غنشد الفورماتور. شوف معايا راه عندي واحد لوبجي سميتو فورماتور، شوف معايا مزيان، ها هو اوبجي فورماتور اف نيو فورماتور 121 محمد، وعنده ليست ديال لي موديل ديالو. اذا غنقلب على ديك ليست ديال لي موديل ديالو. علاش شي تريد كونسول هاي حك اف سطوره مالو اف بوان اش قلنا موديفي. شحال من فالور؟ ركز معايا، شحال من فالور؟ الاولى هي نيميرو اللي غنقلبوا عليه، فيرغول نيو نيم فيرغول نيو نيم جديده. هاد المره غنستعملوا طريقه اخرى باش مابقاوش نتمحنوا ونديروا موديل كامل ونجبدوا منه النمره ونجبدوا منه نو. صافي مزيان. على الله نشوفوا القضيه اش فيها، نافيشيو بعدا كاين وعاد خاصنا نافيشيو. فوالا اذا نافيشيو باش نشوفوا واش تبدل ولا ما تبدلش. صافي كونترول سي، ونجي لهنا وندير هنا كونترول في. يمكن لكم توقفوا الفيديو باش تشوفوا شي مزيان تركزوا عليه. اذا اكزيكيوتيو، اذا كما قلنا الموديلات اللي عندنا شنو هما يو ام ال واحد و سي اونطري. بلاتي خاصنا نحيدو جوج افيشات ياك، خاصها جوج افيشات مبقاوش يبانو لنا باش ما يبرزطوناش ياك. هادي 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 واخا انا جاي. اذا راح تبان الموديلات عندنا جوج واحد ربعة ثلاثة اونطري لو نيميرو كو فو فولي موديفي. بغيت اسيدي الكات غيقول لي عطيني النمرة، غندير ليه شوف غندير ليه 44 اونطري لو نوفو نو. اسيدي هاد 44 غندير ليه اندرويد مثلا. صافي اذا بيان موديفيي. شنو ولا عندي جوج يو ام ال واحد هادي 44 اندرويد 3 هادي. فوالا اذا هذه الطريقه الاولى، ركز معايا مزيان الله يحفظك. صافي اساسي دا. اذا نمشيو دابا الطريقه الثانيه كما قلنا. هاتا شوف معايا هاد فورماتور، هاد فورماتور شوف معايا هاد موديفي. ما نبقاش نطول على هاد لي فاريابل هادو باش ما يبرزطوناش. شوف المره الثانيه اش غندير ليها، شوف معايا غندير اوبجي موديل.
بحال غتبدل شديتي النمره غنبدل نجيب موديل اخر نحطو في هذيك الخانه صافي اساسي. اذا ها هي موديل غناخذ عليه ام. كاين ولا ما كاينش؟ غنقلب عليه ونجي حتى لهنا. يلا ركز معايا هنا. غنقول لي ست شنو هو لا فالور الجديده باش غنبدل؟ هو ام بوان جيت نيميرو. تفهمنا؟ هات قوس فوالا وزيد هنا. حكي دابا نبغى نبدل. حكيت الموديل ام هو اللي بغيت نبدل. الا بغيت النمره ديال هذا الموديل هي ام بوان جيت، ولا بغيت سميتو قول لي الا بغيت النو هي ام بوان اشنو جيت نو. هات بين قوسين فوالا. ورجع دابا للكلاس بروغرام. ودابا ما نحتاجش شو عندي موديل سيت انا. شو ما نحتاجش كاع. شو معايا ما نحتاجش غنبدلو مثلا غير هنا. شو انا نحيد هادشي كامل هذا. ها هي فوالا. ونحيد هاد لي فالور كاملين هذا فوالا. ونقول ليه يلا ركز معايا موديفي دابا. النمره ديجا كاينه ولكن الموديل 6 بغيت نرجعو الموديل 6 فوالا صافي. اذا غيشد لي النمره وغيعطيني هذا الموديل ديال 23 13 جافا. انا هات ليكزيكسيون ديالو. اذا جوج طرق الحمد لله باش تقدر تموديفي. اما ريشيرش بار نيميرو ولوبجي كامل موديل، ولا ريشيرش بار نيميرو وجوج ديال لي فالور. ها هما الموديلات. هذا الربعه هذا هو اللي بغيتو يتعوض. شو معايا هذا الربعه بغيتو يتعوض بهاد ام 6 هذا ديال 23 13 جافا. انا نقول يا خويا الكات بدل لي الكات ديجا عندي. ها هو ها هي 23 3 جافا صافي. الا ما بغيتيش اخويا هاد اللعبه ديال الام 6 اش غدير؟ تقول لي عطيني نوفو نيميرو وعطيني نوفو نو تصايب واحد لوبجي جديد. هات انا نصايبها دابا. هات فينا هي ديك الطن ماشي مشكل. هات غنشد هادو غنحي النيميرو. ها حنا درناهم. هات ولات عندك النيميرو عندك النو. شوف معايا غندير واحد لوبجي جديد. نقول ليه عطيني النوفو نيميرو نصايب اوبجي جديد. نجي لهنا شوف كونترول اكس غير رجع لهنا نسالي هنا غندير كونترول في. ولكن هذا الموديل اش غيكون فيه؟ نيو نيم. وهنا اش غيكون؟ قول لي نيو نيم. صايبت واحد لوبجي بالنمره وبلو نو وغنبدلو. انا غنجي لهنا واش غنبدل هنا؟ هات غنبدل اش غيكون هنا ام 6 صافي. قلتي لي عطيني النمره وعطيني النو صايب شي اوبجي بهاد النمره وتدير. دابا غيبقى يقول لي غنصايب اوبجي جديد من عندي انا. عطوني شي مثال. غنشد الربعه وغنبدلو مثلا بشي حاجه جديده. غيقول لي اونطري لو نيميرو كو فولي. هو حكا افيشاج حيدتها ماشي مشكل. هو الربعه. هات الربعه. غيقول لي عطيني النمره. غنعطيو شي نمره. غنعطيه هادي. غيقول لي عطيني شي نون جديد. غنعطيه نون جديد شي برمجه مثلا بيرل بيان موديفي. شو ولا 4 5 6 وتبدل باش ببيرل. اذا شكرا على الانتباه. والمرجو انكم من تكونوا تشاهدوا هذا الفيديو حاول انك توقفوا وتطبق في البيسي ديالك باش تقدر تستوعب المسائل. اذا شكرا على الانتباه ديالكم. وبقات لنا الحمد لله دابا غير لاجو اون يوتيليزون لي كلي بريمير لونسيون دو كلي بريمير. من اجوتيو جوج عندهم نفس النمره. اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء في السلسله في الفيديو الماجي ان شاء الله.